تمكنت حرس السواحل بولاية سكيكدا من إحباط محاولة إدخال 300 كيلوغرام كوكايين، وقوات الدرك الوطني تكلف بالتحقيق في القضية. وحسب ما ورد للنهار فإن الكمية المحجوزة كانت داخل حقائب ظهر عليها علم روسيا. وتعد هذه العملية ثاني أخطر محاولة إدخال كميات كبيرة من الكوكايين إلى الجزائر بعد 700 كيلوغرام التي تم حجزها ماء الفارط بميناء وهران، والمعروفة بقضية كمال البوشي التي صنعت الحدث في الصحف المحلية والعربية وحتى العالمية. والسؤال الذي هو مطروح حاليا: هل هناك علاقة بين العملية بسكيكدا ووهران؟ تمكنت حرس السواحل بولاية سكيكدا من إحباط محاولة إدخال 300 كيلوغرام كوكايين، وقوات الدرك الوطني تكلف بالتحقيق في القضية. وحسب ما ورد للنهار فإن الكمية المحجوزة كانت داخل حقائب ظهر عليها علم روسيا. وتعد هذه العملية ثاني أخطر محاولة إدخال كميات كبيرة من الكوكايين إلى الجزائر بعد 700 كيلوغرام التي تم حجزها ماء الفارط بميناء وهران، والمعروفة بقضية كمال البوشي التي صنعت الحدث في الصحف المحلية والعربية وحتى العالمية. والسؤال الذي هو مطروح حاليا: هل هناك علاقة بين العملية بسكيكدا ووهران؟